Hello! New week! Welcome to Sarah Vlogs. اليوم كيما كل جمعة ما نعمل حتى شيء أبار اني نقعد نمنتج الفيديو. بعد الجمعة هذه قعدت نمنتج في الفيديوهات متاع ديسمبر على خاطرني في جمعة متاع ديسمبر ما هبطش فيديو، والجمعة متاع أول جانفي ما هبطش الفيديو. And this is the third week and this video is going to be for the fourth week. واني ما هبطت حتى فيديو. I am very sorry guys. حسيلو اليوم كملت منتجت الفيديو الأولاني اللي نورمالمون كنت باش نهبطو اليوم but I did not do that. غدوة it's going to be awesome. عنا بروجرام اني و bunch of my friends ان شاء الله باش نهزكم معايا فيه. So see you tomorrow. تو ماشيين للايفنت. ان فيت الايفنت ديسكوسيون تاع كتاب موجوده امل غاديكي امل بوكس. if you don't know her باش نخلي لكم اللينك نتاع الشانل نتاعها في الديسكربشن بوكس. she is my friend but ما تلاقيناش بكل كينس الفازه صارت لي وقتها مع فيه. a few moments later حاسين تلاقينا نحن ورانيا. اني ورانيا كنت تعرفني على بعضنا. احنا نعرفوا بعضنا من الانستغرام. فوالا يا اخي اني مره كنت في قهوه مروحه باش نتطفى هاي قصه على البسكله يوم والله يا اخي نمشي هكا على جنب. You serious? حسيت دخلنا البارادوكس and apparemment بلاصه مزيانه على الاخر. جست طلعنا باش نستكشفوا البلاصه من فوق وكل شيء. ما نجمتش نحكي لوطه في الايفينمون خاطر فهم برشا عباد يحكوا على الكتب و اكسترا اكسترا. هو ايفينمون ريفيو نتاع كتاب، الكاتب نتاعو تونسي and you know I'm so loud so ما نجمتش نحكي اللوطه. نستنى نستفرد بامل الساعه باش نجم نوريها لكم. I'm so happy لاني تلاقيت انا وياها. oh my god استكشاف للمكان. بون هنا عندكم سلده. نعرفكم امل في الفلوجز بتاعي. يا ولي فيلم هذه امل بوكس. او خلي لكم اللينك تاع الشانل نتاعها في الديسكربشن. اول مره انت as loud as الفيديو. شنو الايفينمون تاعك؟ هذايا ايفينمون تاع البوك لانش سلاش سيناتور تاع كتاب سمير مقدم لي سون دي زانج. دونك جاي باش نحكي على كتاب جديد باش يقول كيفاش كتبوا على شنو يحكي وباش يعمل سيناتور الناس اللي يحبوا يشريوه. وانا ننصحكم خاطر كتب باهي وشريته. تستاهل خذوها من عند بوكاهوليك. كي تقول لكم امل خذوا كتاب معناها لازم تاخذوه. راهو جست نحب نصور شويه لداخل نوريكم الاجواء والفازات. اللي اني ما نعرفوش الكتاب عشان نحكي. يا فوالا هذاك هو الايفنت. وفات البلاصه عجبتني. اليوم جينا اني وايميل Raise Your Voice Radio في دار الشباب. So we're going to للسبعة و22 دقيقة. مازلنا مواصلين معاكم في كل تايم. شكرا على كل من يتبع فينا وعيد سعيد مرة أخرى للراديو ريز يور فويس. يلا غفران شو محضرت لنا اليوم؟ اليوم باش نحكيو على فيلم. حسيتو تو كملنا سايم الغاديو. اش قاولك ايمان؟ كيفاش تعديت هكا؟ سيتي بيان باسي سافا حلوة. والجروب تحفون على الاخر هكا دي جون تحسهم هكا موتيفي ويعملوا في حاجة يحبوها وكل شيء. بالحق نكورجهم الكل كي وكنتوا تتفرجوا على الفيديو نتاعي بيان سور بون كوراج وبون شانس وكيب اب على الخدمة نتاعكم. اون تولي كا نخلي لكم اللين نتاعهم هما في الديسكربشن بوكس. امشيو اعملوا عليه طلة. تشاو. وبسمة جينا الكووركينج سبيس هذايا هناك سهلون باش نعملوا عليه طلع. شوفوا شنو يعملوا بالضبط شنو عندهم. توا طالعين تو نفسركم بعد شنو هي الكووركينج سبيس وشنو يعملوا بالضبط. حلت الضوء.
Oh really? في عباد يجيو يخدموا مع بعضهم هنا في نفس البلاصه هذه، تجري بلوغو، تجري بيت كامله، تجري واحد عنده دي سال دو ريونيون وكل شيء، ليسباس كامل متاحو. وين يوم بس من بكري واحنا قاعدين نقراو تقريبا برشا اليوم جيت الاكسبوزيسيون اللي موجوده في البيرو. الاكسبو تحفون على الاخر، وحكيت شويه مع الارتست اللي عمل تصاور فوتوغرافي وبانتور وسكولبتور، حاب يوري فيهم الكولتور نتاعو والبلاصه اللي جاي منها اللي هي قرغنه اكسترا. حكيت معه وحكيت مع مولا الاسباس هذا اللي هو البيرو. اتس كاينه نايس باش توري لك العباد نجم تتعاون مع بعضها وتنجم تعمل حاجات مع بعضها ونعاونوا بعضنا باش كل واحد خدمته تظهر. يحكي على ديزيسبوار، يحكي على الألم اللي عايشه الإنسان التونسي، هذا من ناحية البانتيو. من ناحية الصور هي تحكي عن وضعية بيئية موجودة في جزيرة قرقنة. أنا حبيت نهزك نخلي ميت وكل شيء، نخرج منه منحوتات ودوني اون دوزيام. أكثر تابلو تراه قريب لقلبك هكا وتحبه؟ أكثر تابلو حسيت روحك ديزون ايموسيونيل معناها وانت تصور فيه؟ راهو فما شوية سخرية في اللوحات نتاعي. فما شوية سخرية. تفضل نوريك. لا فاميليا كبيرة، الواحد يتكى على ذاته. فهمتني؟ جاتني بتيت ايدي اللي عنده دي نتاع بروجي والا اللي عنده حاجه يعمل فيها، حاجه يصنع فيها، جوست دي امي على الانستغرام وقولوا لي شنو الايدي نتاعكم and we can meet up باش نعمل دي كولاب مع عباد اللي ماهمش لايك فيموس وكل شيء. few inches later. هذه اكسبو اخرى في نفس البلاصه اللي هي البيرو، عندهم ايتاج اخر اللوطه اند هذه كلها في ار لايت مابينج حاجات كيف من هكاكا اند كلها تحكي لايك على الثوره وعلى السيستم اكسترا اكسترا اكسترا. اما كايدي عجبتني على الاخر، يا حبيت نجيبكم معايا ونوريكم الاكسبو هذه اللي هي so beautiful, so creative, so artistic and you know me guys. ديما نشيخ على ليزيكسبوزيسيون، نشيخ على الحاجات اللي خاصة يبدا فيهم الضوء والكلفازات وكل هكايا واللي تبهرني يعني اللي تخليني نعمل واو. سينو خلينا نجرب كي نحط هذيا على وجهي اسكو تعمل حاجة ولا ايه؟ let's see. no no نتاعك باش نجم تتفرج على الاكسبوزيسيون كليكيه. حاسيلو so creative. ديما نحس كي تجي تتفرج في اكسبوزيسيون ولا حكايه تقوي لك الكرياتيفيتي نتاعك، تخليك تشوف دي زيدي، تشوف حاجات اللي تعملت
what can we do حاجة out of the box معناها حاجة جديدة ما تعملتش قبل. and في تونس ما نعرفش أول مرة نشوف حاجة كيف من هكاكا and I really love it. so الفكرة اللي أنا خممت فيها حاجة كيف من هكاكا if you have something idée créative and you believe اللي هي unique وما عملش كيف حد قبلك ديامني ولا خليلي في الكومنتير قولي شنيا الإيدي بتاعك and we can meet up and we can do something together. وتوا يزني يقوم الكرسي هذا على خاطر حاسة بيه باش يتنقب